السلام عليكم مشاهدينا الكرام، وهذه تحية متجددة تأتيكم من هنا من مسرح جامعة جورج تاون بالدوحة، حيث تعقد هذه الندوة النقاشية الشهرية التي ينظمها مركز الجزيرة للدراسات وقناة الجزيرة مباشر بالتعاون مع جامعة جورج تاون قطر. نخصص ندوتنا هذا الشهر مشاهدينا لمناقشة ملف الأزمة الخليجية والدور الأمريكي والتوجهات المستقبلية. قبل بداية النقاش أدعو الدكتور أحمد دلال رئيس جامعة جورج تاون قطر لإلقاء كلمته، فليتفضل. أصحاب السعادة، الضيوف الكرام، السيدات والسادة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود في البداية أن أرحب بضيوفنا الكرام وبهذه النخبة المتميزة من صانعي السياسة وأصحاب الفكر والخبراء المتخصصين، ولهم جميعا أتقدم بجزيل الشكر والتقدير لمشاركتهم في هذه الندوة الهامة، وذلك بالتعاون مع مركز الجزيرة للدراسات وقناة الجزيرة مباشر من أجل مناقشة إحدى القضايا العالمية البارزة التي تهم المنطقة بل والعالم بأسره، ألا وهي طبعا الأزمة الخليجية والدور الأمريكي والتوجهات المستقبلية. ونحن دوما نسعد باستضافة حوارات تجلب وجهات نظر متباينة ومتنوعة لفتح آفاق النقاش حول القضايا الرئيسية بالمنطقة وإثراء البيئة الأكاديمية والعلمية المتميزة في دولة قطر، وهو ما يعزز تشكيل وعي فكري قادر على التفاعل بثقة مع المعرفة العالمية، ويساعد على تخريج قادة دوليين ومفكرين مبدعين بمقدورهم أن يصنعوا فارقاً إيجابياً في مجتمعاتهم ومنطقتهم والعالم بأسره. وتأتي فعالية اليوم كذلك لتكمل ما نقوم به من مبادرات بحثية متعددة ذات صلة بالعلاقات الدولية والسياسات والاقتصاد السياسي لدول الخليج، والاستفادة من ضيوفنا المتحدثين المرموقين في هذا المساء الذين يجمعون بين الدراسة النظرية والممارسة العملية وخدمة المجتمع. في الختام مرة أخرى نرحب بكم في هذا اللقاء، ونأمل أن نخرج منه أكثر فهما وإدراكا لأبعاد القضايا المطروحة، وأكثر ثقة بأنفسنا ومقدرة على استشراف حلول للأزمات الراهنة. شكرا وأهلا وسهلا. شكرا جزيلا دكتور أحمد دلال رئيس جامعة جورج تاون قطر على هذه الكلمة. مشاهدينا الكرام، الحضور الكريم، عرفت العلاقات الخليجية في الماضي عددا من الأزمات لعبت فيها السياقات الداخلية والبينية والإقليمية والدولية أدوارا رئيسية من حيث توقيت حدوثها وأطرافها ورهانتها وصيغ تسويتها. الأزمة الخليجية الحالية تقترب من عامها الأول من دون حل حتى الآن. هذه الأزمة التي شهدت هبوطا وصعودا في مراحل عمرها المختلفة، وقد بدا في بعض الأحيان أن التصعيد قد بلغ مداه، وفي أحيان أخرى بدا وكأن حلا قريبا يلوح في الأفق، خاصة مع الوساطة الكويتية ومع هذه المحاولة الحثيثة لإنهاء هذه الأزمة بين الأشقاء الخليجيين، ومع الزيارات المرتقبة لأمير دولة قطر وولي العهد السعودي وولي عهد الإمارات إلى الولايات المتحدة الأمريكية، تبرز العديد من الأسئلة. ما هي احتمالات نجاح الإدارة الأمريكية في إيجاد حل مرضٍ لجميع الأطراف؟ وهل ستنعقد القمة الأمريكية الخليجية في مايو المقبل أم أن استمرار الخلافات بين أطراف الأزمة يحول دون ذلك؟ وما تأثيرات هذه الأزمة على الأمن في منطقة الخليج ومستقبل مجلس التعاون الخليجي؟ وما هي انعكاساتها على أسواق الطاقة والأوضاع الاقتصادية في المنطقة ولا سيما في دول الخليج؟ هذه الأسئلة وغيرها سنحاول أن نجيب عنها من خلال ضيوف هذه الندوة الذين نرحب بهم جميعا، وأدعوهم إلى المنصة: دكتور روري ميلر أستاذ العلوم السياسية بجامعة جورج تاون، دكتور ستيفن رايت أستاذ مساعد العلوم السياسية بجامعة حمد بن خليفة، والإعلامي والكاتب القطري سيد عبد العزيز الإسحاق. أهلا بكم جميعا. كما نرحب بالطبع بالسادة الحاضرين معنا هنا في هذا المسرح، وسوف نخصص مساحة لحضراتكم للنقاش
طرح الأسئلة على الضيوف، كما نخصص مجالا لمتابعينا عبر منصات التواصل الاجتماعي للجزيرة مباشر. قبل بداية النقاش مشاهدينا دعونا نتابع تطورات الأزمة الخليجية منذ بدايتها وحتى الآن. 23 من يونيو من عام 2017 الكشف عن مطالب تقدمت بها دول الحصار إلى قطر، وأهم ما تضمنته إغلاق القاعدة العسكرية التركية وخفض التمثيل الدبلوماسي مع إيران وإغلاق قنوات شبكة الجزيرة. 24 من يونيو عام 2017 منظمات حقوقية ومؤسسات صحفية تندد بمطالبة الدول المحاصرة لقطر بإغلاق شبكة الجزيرة الإعلامية. 1 من يوليو من عام 2017 وزير الخارجية القطري يقول إن مطالب دول الحصار وضعت لكي ترفض، مؤكدا استعداد بلاده للحوار دون المساس بسيادتها. 7 من يوليو عام 2017 السعودية والإمارات والبحرين ومصر تعلن أن مطالبها باتت لاغية بسبب عدم استجابة قطر لها وتوعدت بإجراءات إضافية. 17 من يوليو من عام 2017 واشنطن بوست تنقل عن مسؤولين في المخابرات الأمريكية قولهم إن الإمارات تقف وراء اختراق وكالة الأنباء القطرية. 2 سبتمبر عام 2017 وزير الخارجية الروسي يقول إن بلاده ترفض الدعوات لعزل أي دولة مهما كان حجمها. 8 سبتمبر من عام 2017 ترامب يؤكد في اتصال هاتفي مع ولي العهد السعودي وولي عهد أبو ظبي وأمير قطر على الوحدة بين شركاء واشنطن العرب. 5 ديسمبر عام 2017 انعقاد قمة دول مجلس التعاون الخليجي التي حضرها أمير الكويت وأمير قطر، بينما قلصت دول الحصار مستوى تمثيلها. مارس وإبريل من عام 2018 زيارة مرتقبة لولي العهد السعودي وولي عهد أبو ظبي وأمير قطر إلى الولايات المتحدة للقاء ترامب في اجتماعات ثنائية. أهلا بكم مشاهدينا من جديد، وبعد أن استعرضنا تطورات هذه الأزمة منذ بدايتها وحتى الآن نبدأ النقاش، وسوف نخصص لكل ضيف من ضيوفنا 6 دقائق للحديث في كل محور من محاور هذه الندوة. نبدأ مع الدكتور رور ميلر أستاذ العلوم السياسية بجامعة جورج تاون. دعنا نبدأ بمحور الأمن دكتور ميلر، وكيف أثرت الأزمة الخليجية على مفهوم الأمن الجماعي لدى دول الخليج؟ وهل يمكن القول أن هذه الأزمة قد خلقت بالفعل واقعاً جديداً؟ Good evening. Thank you very much. From a security perspective, this is really a key issue. The first point I would say is that we live in an era of insecurity across the globe. Okay? Every region is dealing with new threats, a resurgent Russia, a United States, which is a traditionally dominant actor, which is losing its credibility and legitimacy in many different ways over the last decade or more. So it's no surprise in those terms that this region is experiencing upheaval and turmoil. And that's on the global level. On the regional level, what you see is that this crisis is born out of what I would call a new strategic vision on behalf of the United Arab Emirates and Saudi Arabia. Over the last 3 to 4 years, they have tried to implement a new vision of collective security in this region, which really answers only the interests and objectives of the UAE and Saudi Arabia. And at the center of this is a view that the GCC is not a viable organization with which to achieve their long-term strategic and security objectives. And so they have attempted over the last 2 to 3 years to sideline the GCC and to look instead to informal security alliances in Yemen, in the counter-terror alliance in Qatar. And they've also adopted an offensive security strategy that overturns years of the GCC serving as a defensive model. And so that is the first point. The second point is that despite having this vision, what has happened and what the Qatar crisis shows very clearly
is that they have failed to substitute the defensive model built around the GCC with a viable offensive strategy. And what they've also done in the process is show that although the GCC got many bad, got a bad press in many quarters, the GCC as a security actor was quite effective. It was created, as you know, in the early 1980s as a defensive security model to provide a defensive capability to keep the Gulf and the GCC states safe. But in the last 25 years, it's also achieved other things. For example, it has proven to be a check on Iran. At the same time, it hasn't been so effective that it's been a challenge to Iran that has put them on the offensive. Secondly, despite all its failings and all its foils, it has provided a mechanism for the GCC states to settle their differences internally without resorting to military action. That is something that has now been gone by the wayside. And so what you see, the first reality is that the GCC is being missed. Then you have the United States. And the United States, as we know, is the leading or the traditional security actor, the dominant security actor in the GCC. And I would argue that certainly under this administration, if the Saudi and the UAE had showed and been able to provide an effective substitute for the GCC, if it had been a source of stability, then it's very possible that they would not be intervening now to find a solution to the crisis. But the Saudis and the UAE have failed to find an alternative, and their actions have turned the most stable part of the Arab world into an unstable area, which is intolerable for external actors, including the United States, but also China, the Europeans, other Arab countries, other leading Muslim countries, Pakistan, Malaysia, Indonesia. So you have a vacuum now. And in a vacuum, you have opportunities. And the one thing I would say in those terms is the United States has approached this conflict in two phases. The first phase, from June of 2017 until the beginning of 2018, they seem to be receptive to this new Saudi-UAE security vision. When they realized that this was not achieving stability and promoting their interests vis-a-vis the war on terror, vis-a-vis Iran, they have now attempted to intervene and to find an alternative solution, which underpins Qatar's vital role to the security of the region, that reminisces in a sort of positive way for the GCC as a security actor. And most importantly, it reduces the legitimacy of the UAE and Saudi Arabia's vision of leadership and their security vision. And what is that security vision? It is one, to settle differences through military action or hard power efforts, and two, to abandon the only existing regional structures of pride and stability, which is the GCC. So what you see now is the United States having a challenge to try and find a compromise solution on the security front among the different actors so that they, from their perspectives, can get back to the important business in the region, which is promoting their interests. The GCC states, Qatar is looking to find a security compromise that can provide it with security vis-a-vis the GCC, its former GCC partners who are now turned against it, and the other Gulf actors are unsure of where to go. And so that is the situation you have. من المحور الأمني والسياسي كما ذكر دكتور ميلر إلى محور الاقتصادي. دكتور ستيفن رايت أستاذ مساعد العلوم السياسية بجامعة حمد بن خليفة، يعني توقيت الأزمة واستمرارها حتى الآن ربما لا يتناقض فقط مع المنطق السياسي في الوقت الذي تواجه فيه المنطقة حرائق عديدة تمتد من سوريا وصولا إلى اليمن، لكن الأزمة واستمرار حتى الآن ربما تتناقض أيضا مع المنطق الاقتصادي في ظل وضع اقتصادي سيء وتراجع لأسعار النفط. ماذا عن التأثيرات الاقتصادية لهذه الأزمة على دول الخليج؟ كيف ترصدها دكتور رايت؟ Well, firstly, thank you very much to the organizers for inviting me to participate in this event. I'm delighted.
In terms of the crisis, how it's unfolded, I think one of the interesting dimensions to look at it is through the issue of the natural gas market and the economic dimensions relating to that. There's a curious imbalance that exists in the Gulf region, in that it is only Qatar which is gas secure, in that it actually has the resources as an exporting country. Yet all of the other states in the GCC are gas insecure. The United Arab Emirates, for example, has about 40% of its gas needs provided by Qatar. Oman is an importing country. Bahrain, as of next year, will be importing LNG. And Saudi Arabia is moving along those lines, and so is Kuwait. Kuwait is already importing natural gas. I'm not trying to suggest here that when you're looking at it from the economic dimension of the natural gas sector, that trade in natural gas, Qatar supplying its neighbours, would actually lead to some type of reconciliation or peace. Because you've had in Europe, during the Cold War, the Soviet Union was providing Europe with natural gas throughout the periods of time when it was increasingly hostile. But in terms of moving forward, if you try to think in the long term, the greater integration in the gas market could actually, be something to look at. But I think when you look at the way in which Qatar is supplying gas to its regional neighbours, it is supplying natural gas to the United Arab Emirates and then further on to Oman through a pipeline-based network, but not anywhere else. And what you're seeing now is that Oman has moved towards signing an agreement with Iran to having a pipeline to import natural gas from Iran, and equally there's talk about Kuwait potentially doing the same thing. But more broadly speaking, I think the challenge with regard to the natural gas sector is that there is an oversupply of natural gas in the international market. With the shale revolution that's taken place in the United States, you can see that now the United States is probably one of the key, is going to be overtaking Qatar in the long term as a leading supplier of natural gas to international markets. Australia, as of the next maybe 2 or 3 years, will be overtaking Qatar as the leading supplier, then a few years after that, the United States. But where is the United Arab Emirates? Where is Kuwait getting their natural gas from? Now it's increasingly coming from the United States. So that's interesting how you can see the dimension of how it's become more internationalized as a marketplace. I think from the broad dimensions, when you look in the long term, I think if you're trying to see some form of post-conflict resolution, you could see Qatar making good use of its natural gas towards doing that. إذا إضافة لما ذكره دكتور رايت، كانت هناك تقارير تشير إلى تراجع الاستثمارات في منطقة الخليج مع بداية واستمرار هذه الأزمة حتى الآن إلى أدنى مستوى لها منذ عام 2007 وحتى الآن. قبل أن نذهب إلى ضيفنا سيد عبد العزيز الإسحاق، دعونا مشاهدينا نتابع هذه التصريحات لبعض وزراء دول الحصار ثم نعود نتابع. مرارا وتكرارا انه ما في حل عسكري بالنسبه للازمه بقطر، ودائما نقول ان ازمه قطر ازمه صغيره جدا جدا، وانه يجب ان لا نكبرها. في عندنا امور كبيره، برنامج ايران للصواريخ البالستيه اكبر بكثير من موضوع قطر. موضوع الاستقرار في العراق اهم بكثير من موضوع قطر. حل الازمه السوريه اهم بكثير من موضوع قطر. اليمن، ليبيا، الارهاب والتطرف بشكل عام، هذه أمور مهمة وأمور كبيرة. موضوع قطر موضوع صغير. موضوع قطر يعود لتغيير سلوكيات قطر وسياساتها. إن أزمة قطر تدخل بشكل رئيسي في إطار سياساتنا الحازمة لمكافحة التطرف والإرهاب وتخفيف منابع تمويله، وفي ظل ما تمارسه الدوحة من سياسات داعمة له مالية ونشر خطاب العنف والكراهية وإيوائها المطلوبين، ساهمت في نشر الفوضى وإثارة الفتن وزعزعة الأمن والاستقرار في المنطقة. ومن هذا المنطلق
جاء موقفنا حازما إلى جانب أشقائنا في دولة الإمارات العربية المتحدة ومملكة البحرين وجمهورية مصر العربية ضد السياسات القطرية. ما في عرض وساطة أمريكية، الحل سيكون خليجي. الولايات المتحدة عبرت عن رغبتها في أن تستطيع دول مجلس التعاون أن تحل هذه الأزمة ضمن مجلس التعاون وبشكل سريع، وهذا ما يتمناه الجميع. والأمر يعود إلى الأشقاء في قطر وإلى استجابتهم لطلبات المملكة العربية السعودية ومملكة البحرين ودولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية مصر فيما يتعلق بإيقاف الدعم للمنظمات المتطرفة. الموضوع مع قطر يعود إلى عدة سنوات. كان هناك تفاهم في اتخاذ قطر عدة خطوات فيما يتعلق بدعم منظمات معينة وفيما يتعلق بتدخلات فيما يتعلق بأفراد، والتزمت قطر بأن تتعامل مع هذا الأمر، ولكن للأسف لم نشاهد تعامل بالشكل المطلوب، وهذا اللي أدى إلى اتخاذ عدد من الدول الإجراءات تجاه قطر. لكن حتى الآن في ضوء عدم وجود أي مؤشرات لتجاوب وتفاهم وتقدير للسياسات القطرية وتأثيرها السلبي على أمن الدول الأربعة على الأوضاع بالمنطقة، فبالتالي سوف نستمر في الحفاظ على مصالحنا والحفاظ على أمننا كدول أربع لها قدر كبير من التوافق في رؤيتها. إحدى هذه التحديات هو انتشار التطرف، انتشار الإرهاب، الكراهية، إفساد العقول، ومع الأسف إحدى منصات ذلك هي قطر. فإذا قطر تريد أن تغير نهجها إذن دول الحصار دأبت على وصف الأزمة مع قطر سيد عبد العزيز بأنها صغيرة للغاية. هل هي كذلك؟ هل هي أزمة صغيرة بالفعل؟ أم أن حقيقة الأمور تبدو مختلفة تماما؟ ولعل أزمة حصار قطر الحالية تعيد إلى الأذهان ما حدث عام 1996 حينما حاولت هذه الدول نفسها فرض إرادتها العسكرية على الدوحة. هل هي محاولة إعادة الكرة مرة أخرى ولكن من بوابة جديدة من بوابة الحصار برأيك؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا على هذه الدعوة. قضية أن هذه الأزمة الخليجية أو كما يسمونها أزمة قطر صغيرة جدا، يعني هذه قضية للاستهلاك الإعلامي، والدليل أن لو جمعنا عدد التصريحات التي خرج بها كل وزير خارجية من كل دولة من دول الحصار مقابل كل وزراء دول الحصار الآخرين وحديثهم عن الشؤون الداخلية لدولهم، لوجدنا أن وزراء الخارجية يتحدثون عن قطر أكثر مما يتحدث بقية الوزراء عن قضاياهم الداخلية. وبالتالي هذه المسألة فقط هي للاستهلاك الإعلامي. هل الأزمة الخليجية هي تكرار لما حدث في 96؟ الحقيقة لا، هي امتداد لأطماع خليجية مستمرة في دولة قطر، بدأت تحديدا منذ الملك عبد العزيز الذي أراد في ذلك الوقت أن يسيطر على قطر ويضمها إلى المملكة العربية السعودية. هناك منذ هذه الرغبة امتدت إلى كل ملك تبع الملك عبد العزيز باستثناء الملك فيصل الذي كان مشغولا في ذلك الوقت بحروبه القومية مع عبد الناصر، وإن كانت لديه الرغبة من خلال خلاف قبلي حدث وعزز أمر احتلال قطر في ذلك الوقت. وبالتالي هذا أمر راسخ في القيادة السعودية أن يتم ضم قطر إلى المملكة العربية السعودية، كما مثلا هناك عقلية راسخة عند الحكومة في إيران أن تضم البحرين إليهم في وقت من الأوقات، حزب البعث في العراق أن يضم الكويت له في وقت من الأوقات. اليوم في 96 التقت هذه المصالح، التقى الخلاف القطري المصري في ذلك الوقت على قطر، التقت الخلافات القطرية الإماراتية، وبالتالي تكونت هذه المجموعة لإحداث انقلاب في قطر والسيطرة على دولة قطر وليس تغيير فقط نظام الحكم.
هذا الأمر أيضا تكرر، يعني لا يجب أن نقفز من 96 إلى 2017، يجب أن نتوقف عند 2014. سيد عزيز فقط لو تقترب من الميكروفون قليلا حتى يتضح الصوت أكثر. هناك كانت أيضا محاولة أخرى في 2014 عندما انتهى تمرين زايد 1، ونظرا لحساسية الوضع في ذلك الوقت وخلاف 2013 لم يتناول الإعلام ذلك بشكل تفصيلي. عندما انتهى تمرين زايد 1 تم الإبقاء على 20,000 جندي مصري في الإمارات لاحتلال دولة قطر عن طريق الحدود البرية، وبالتالي هي عملية مستمرة لاحتلال دولة قطر ترغب في هذه الدول كل وله أهدافه. كما ذكر الدكتور، الإمارات هدفها الأول بالتأكيد الغاز القطري، ولكن السعودية تختلف أهدافها عن الإمارات. التقاء هذه الرغبات اليوم كان قويا وأكبر من ما سبق، وربما تكون هذه الأزمة هي الأكبر في تاريخ الخليج، وربما لا تعيد فقط تشكيل منطقة الخليج، هي ستعيد تشكيل الإقليم بأكمله. يعني التحولات التي نشهدها في السعودية، الحديث عن إعادة رسم العلاقات الإقليمية، التحالفات الجديدة التي بدأت تظهر في المنطقة، يؤكد أن هذه الأزمة لم تفتعل لحل قضية خلافية بين أطراف يعيشون في منطقة واحدة، بقدر ما هي قضية تسعى لإعادة أولا تشكيل الوعي الجمعي للشعوب المنطقة، ومن ثم إلى رسم خريطة جديدة ربما في المنطقة يشترك فيها كل من يخرج بشكل أو بآخر منتصرا من هذه الأزمة. إذن هذه الأزمة برأيك من الممكن أن تعيد رسم خريطة جديدة للمنطقة. فيما يتعلق أيضا بوصف الأزمة بأنها صغيرة، وزير الخارجية القطري مشاهدينا الشيخ محمد بن عبد الرحمن الثاني كان له رأي أيضا فيما يتعلق بالتصريحات التي تحاول التهوين من أزمة حصار قطر. دعونا نتابع هذه التصريحات ثم نعود إليكم. أمانة لا نعرف أن هناك إذا كانت هناك أسباب حقيقية وراء هذه الأزمة أم هي قائمة على أشياء نجهلها. ولو كانت هناك أسباب حقيقية لما قامت وسائل الإعلام وهذا التصعيد الإعلامي أقيم على فبركات إعلامية وتم تضخيم صورة منافية للواقع وترويج لأكاذيب ضد دولة قطر، تحاول أن تمس بأمن واستقرار دولة قطر وتحاول أن تشيطن دولة قطر بناء على قصص وافتراءات مكذوبة. هل هناك أسباب أخرى وراء هذه الأزمة؟ لو كان هناك أسباب وراء هذه الأزمة أسباب حقيقية لكانت طرحت على طاولات مجلس التعاون، وكما ذكرت في بداية التصعيد الذي حدث، التصعيد الإعلامي الذي حدث، كنا متواجدين في الاجتماع الوزاري لدول مجلس التعاون. لم يذكر أي شيء يخص أي توتر في العلاقات الخليجية. كل من دولة قطر والولايات المتحدة متفقين على أن المطالب يجب أن تكون عقلانية، ولكن نحن نتكلم قبل المطالب هذه يجب أن يكون هناك ادعاءات يتم بحثها تبنى عليها هذه المطالب وما زالت غير موجودة. احنا متفقين على أن دولة قطر ستنخرط في أن يكون هناك حوار بناء بين الأطراف إذا أرادوا الحل وتجاوز هذه الأزمة، ودولة قطر على أتم استعداد أن يكون هناك حوار إيجابي مع كافة الدول إذا كان لديهم ادعاءات. السيد عبد العزيز المقرن المتهم أو الذي قتل في أثناء تنفيذه لعملية إرهابية هو مواطن سعودي لم يدخل إلى دولة قطر ولم تردنا أي معلومات. هذا من أولا. ثانيا، هناك تعاون أمني مكثف بين دولة قطر والمملكة العربية السعودية حتى اليوم الذي سبق إجراءات الحصار التي اتخذتها المملكة. لم يتم إثارة مثل هذا الموضوع عبر قنوات التعاون الأمني، رغم أن التعاون الأمني بين دولة قطر والمملكة العربية السعودية كان مشهود له، وهناك مراسلات تثبت مدى قوة هذا التعاون الأمني ومدى المساهمة التي ساهمتها المعلومات الأمنية القطرية لإنقاذ المملكة من هجمات إرهابية أخرى. فاتهام مثل هذا نرى أنه من غير اللائق على مستوى وزير خارجية أن يصدر منه مثل هذا الاتهام. ومع الزيارات المرتقبة لأمير دولة قطر وولي العهد السعودي وولي عهد الإمارات إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ما هي احتمالات نجاح الإدارة الأمريكية في إيجاد حل مرضٍ لجميع أطراف هذه الأزمة؟ هذا السؤال سيكون محور نقاشنا الآن.
وكالة رويترز كانت قد نقلت منذ أيام عن مسؤول في الإدارة الأمريكية قوله إن أطراف الأزمة الخليجية ليسوا متفقين وغير مستعدين لحلها. اليوم بدأ ولي العهد السعودي دكتور ميلر زيارته لأمريكا، وستكون هناك زيارة بعدها لأمير دولة قطر ثم ولي عهد الإمارات. في ظل المعطيات الحالية، هل من الممكن أن يكون للتدخل الأمريكي أي دور في حلحلة الأزمة الحالية؟ وإذا لم يحدث، كيف تتوقع تأثيرات هذه الأزمة على سياسات دول الخليج فيما يتعلق بالأمن مستقبلاً؟ Okay, thank you very much. Just to link this with the previous speaker's point, this is a crisis for some actors involved from some perspectives, but for the United States, I see it very much as an opportunity. It's an opportunity after many years of having lost their way as presenting themselves as a dominant provider of security, stability, and order in the region, to take the initiative back, to, I guess you could say, demonstrate to all the actors, both in this region and the external actors in this region, like Russia, like China, that they are the only party to the conflict that can find a mediated agreement between the different parties. So it's an opportunity for them. Having said that, that does not mean that it has the capacity to impose its will on the local actors. Because although it has established since the January meeting in Washington that it values very highly the strategic and economic partnership with Qatar, it also values very highly the strategic and economic partnership with the UAE and with Saudi Arabia. So what it has to do is has to find a way to bring these parties together, not simply because the United States needs to benefit from stability in this region. You could argue that it benefits from instability in this region because it can increase its leverage with all the different parties who are vying for its support. But why it really needs to find a solution is so that it can demonstrate on the global stage with everyone watching it for the first time in many years that it is the, I guess you could say, the dominant international actor without which you cannot move forward in an era of progress and stability. And I think that is why you see Rex Tillerson, before he was fired, and Secretary Mattis, very committed to solving this problem. It is basically, you could say, a platform, a theater, a stage on which they can try and reassert the American position. That's the first point. The second point is, can they, and if they cannot, what does it mean for the relations with the future, in the future? Well, personally, my own view, and I don't think anybody really knows, but I think right now it is difficult for them to achieve that objective. To be an effective mediator of a conflict, you need to be united at home. And there's significant division within the United States. There are some schools of thought that think, the different actors are waiting to see what the November elections bring, to see how much credibility Donald Trump has going forward as a foreign policy actor with maybe a possibly Democratic Congress. On the other hand, not only do you need to be an effective, have political unity at home to push forward something like this, but you also have to have a strategic objective and end view in the region. And there's a sense that the United States is working on an ad hoc and arbitrary basis. So there's not a lot of confidence that this can be brought together given the shortfalls in American capabilities and the administration's preoccupations with other issues right now. And then the third issue is Russia, a very important issue in this region. All the different parties to this conflict have looked to Russia as a way of leveraging their relationship with the United States. And so this is not a crisis for Russia, this is an opportunity from a different perspective. And history has shown that when you have conflicts between secondary actors, not global powers like Russia and the United States, all it takes is for one or two external actors to present obstacles that it makes it very hard. So I'd say in historical terms and objective terms, it's unlikely that the US can successfully mediate. The only reason it will happen is if the three key parties to this crisis, the UAE, Saudi Arabia, and Qatar, have a mutual benefit and interest in coming together. Now, we know that the Qataris want to end this conflict. It's unlikely that the Saudis and the UAE are going to end this conflict unless they can do one thing. And that's end it in a way that doesn't completely undermine their claim to leadership of this region,
and end it in a way that doesn't completely undermine and reverse their efforts to build a new strategic vision in this region with them at the head. And I'm not sure that the United States can bring together these opposing views and interests. إذا من وجهة نظر دكتور ميلر هذه الأزمة هي فرصة للولايات المتحدة الأمريكية لاستعادة مكانتها مرة أخرى. كان دكتور رايت كان هناك مقال على موقع The Atlantic قال أيضا أن أمريكا هي الفائزة في أزمة الخليج من الناحية الاقتصادية. كيف تبدو حسابات أمريكا مع الأزمة؟ هناك من يرى أن هذه الأزمة حتى الآن لا تسبب لأمريكا أي مشكلة طالما الأزمة حتى الآن لا تؤثر على مصادر النفط وعلى منابعه وطرق إمداده. ما هي قراءتك؟ Yeah, I mean, I think it's tempting to say that the United States has economically benefited from the military agreements that it's actually had with Saudi Arabia, which number, I think I've seen upwards of $350 billion. Whether these things are actually materialized at the end of the day is a different issue altogether. But I wouldn't really say that there's an economic dimension towards how the United States has actually benefited or from this crisis, because ultimately it hasn't had an impact on the oil market. Actually OPEC has actually had to cut production costs in order to try and raise the price of oil. And I think that's really largely because of the development of the revolution in the shale industry in the United States, which has now allowed the United States to become an oil exporter. And I think because of that, then you're seeing the decline in oil prices move towards US self-sufficiency in terms of energy. That really, the crisis is not having an economic dimension on the United States. It's still being kept under wraps. But what I would say is that, if I could maybe touch on the previous question to an extent, is that, I think there is also an issue really for how the United States could try and reassert its credibility within the region. Because if we were to look back at how the United States has turned its back on its close allies, if we look back as long as Hosni Mubarak, when such a close ally, but then the United States under Obama actually turned its back. Plus also we can see how the United States signed the nuclear agreement with Iran without involving the GCC states. I think then there is an issue of credibility of trust with the US administrations. Now, President Trump has taken the role of the United States to a different dimension, which is really one of taking a hands-off approach and really leaving it to regional actors. And I think you can see that with regard to how Saudi Arabia has been given more flexibility in terms of how it can actually operate as undertake its strategic security policy within the region. Ultimately speaking, I think when you were to look at it more long term, I don't think you can really see that the summit that will take place is really going to achieve a great deal. I'm quite pessimistic that it will actually achieve its results, because ultimately speaking, I do agree with my colleague that the strategic objectives of these states is one of regime change, and having them to move away from that and move towards some form of meaningful reconciliation is unlikely. So it's a long answer to a short question, but it's, the economic dimension is not really there, but the wider strategic issues are ones which are very deeply rooted. And I think mediation on this, unless you're going to see a proactive engagement from the White House on this, and a willingness by President Trump to actually do that, I don't really see us actually moving towards some form of reconciliation. It's going to be more of a long-standing crisis. دكتور رايت غير متفائل بالقمة المقبلة، ويقول أن البعد الاستراتيجي هو الأهم بغض النظر عن البعد الاقتصادي ومن المستفيد من هذه الأزمة، ويدعو أمريكا إلى إعادة مصداقيتها إلى المنطقة مرة أخرى. ربما هو اتفق معك دكتور رايت في لابد أن تعود لأمريكا مكانتها وأيضا تعود إليها المصداقية. لكن سيد عبد العزيز، هل تتفق مع دكتور رايت أن القمة الخليجية الأمريكية ربما تضاءلت الآمال في عقدها في مايو؟ وهل من الوارد أيضا أن تؤثر إقالة ريكس تيلرسون على معالجة أمريكا للأزمة الخليجية؟ كان هناك حوار استراتيجي بين دولة قطر وأمريكا مؤخرا صدر عنه تصريحات وربما قرارات مهمة. هل من الممكن مع تغيير وزير الخارجية
الأمريكي أن تغير الولايات المتحدة الأمريكية سياستها تجاه الأزمة وربما تجاه قطر؟ يعني سأحاول أن تكون إجابتي تشمل الإجابة على السؤال وتعليقا على بعض ما قاله الزملاء. فرصة للولايات المتحدة هذه الأزمة، نعم. لو كانت دول الحصار نجحت في الحصار وخضعت قطر للقرار السعودي، كانت ستكون فرصة عظيمة للولايات المتحدة وغيرها، لأن المملكة العربية السعودية في ذلك الوقت ستتحكم بكل مقدرات الاقتصاد القطري. ولكان ترامب في ذلك لو نجح الحصار وخضعت قطر لقام بإعادة التغريدة الشهيرة التي خرج بها من السعودية جوبز جوبز جوبز. وبالتالي الفرصة الحقيقية كانت في خضوع قطر. الآن ما بعد الحصار وتماسك وصمود قطر هو الذي لم يخلق هذه الفرصة. الإدارة الأمريكية كما قلت لم تتدخل بشكل كبير في البداية، لأنها اعتقدت أن هذه الأزمة لا تؤثر على مصالحها الكبرى في المنطقة، لا على إمدادات النفط، لا على محاربة الإرهاب، ولا على علاقاتها الاستراتيجية بهذه الدول. لكن الأمر تغير مع نهاية العام، مع نهاية ديسمبر، مع الأول من يناير. بدأت تظهر في دول الخليج بعض التحالفات الجديدة التي لا تريد الولايات المتحدة لهذه التحالفات أن تكون موجودة. العلاقات مع روسيا، العلاقات مع الصين، التحالف مع تركيا، التحالف مع إيران، وإن كان مطروحا حتى الآن إلا أنه لم يحدث، ولكنه مطروح والبعض يتحدث عنه. الأمر الآخر، في وقت سابق كان محرما على بعض دول الخليج مثلا في الجانب الأمني أن تستورد أو تشتري أنواع معينة من الأسلحة من دول معينة، لأن هذه الأسلحة هي الوحيدة التي يمكن أن تواجه الأسلحة الأمريكية الموحدة في الخليج. الآن دول الخليج ومنها قطر تمتلك مثل هذه الأسلحة وأعلنت عن هذه الصفقات، وبالتالي هذا يشكل خطرا للتواجد الأمني والعسكري الأمريكي في المنطقة. القاعدة التركية في قطر، جاء بعدها الحديث عن قاعدة روسية ربما في دول الخليج، كل ذلك يهدد التواجد العسكري الأمريكي والمصالح الأمريكية في منطقة الخليج. الأمر الثالث الذي يشكل خطرا على المصالح الأمريكية الآن أن حجم الاقتصاد الغير أمريكي في منطقة الخليج وتحديدا في قطر أصبح أكثر من ما سبق. أيضا حجم التمرد لدى القيادة السياسية في الخليج لدى كل دولة على حدة أو مجتمعة أصبح أكبر من ذي قبل. يعني عندما كنا نتحدث في سنوات سابقة أن دول الخليج دول تابعة للقرار الأمريكي، اليوم لا يستطيع أحد أن يقول أن دول الخليج أصبحت دول تابعة. تحديدا أوباما هو من كسر ذلك عندما وقف ندا للند في وجه المملكة العربية السعودية، ونجحت المملكة العربية السعودية أن تكسر على الأقل في ذلك الوقت شوكة القدرة الأمريكية على التحكم في القرار الخليجي. الآن ترامب رغم كل القوة التي يظهرها، رغم كل الحديث الذي يتحدث عنه، إلا أنه وبسبب هذه الأزمة فقد في رأيي الشخصي كل القدرة الأمريكية على إصدار أمر قاطع لدول الخليج بأن يحلوا الأزمة اليوم أو غدا. والدليل أنه في سبتمبر الماضي إذا نتذكر جميعا قال أن هذه الأزمة ستحل خلال الأيام، ولم تحل الأزمة ولم تقم الولايات المتحدة. يعني البعض يتحدث اليوم على أن هذه الأزمة ستحل في كامب ديفيد. السؤال الذي يجب أن يطرح: هل سيذهب القادة أصلا إلى كامب ديفيد؟ وإذا ذهبوا إلى كامب ديفيد، أيضا البعض يعتقد أنهم سيذهبوا، أن كل قائد سيذهب في هذه الزيارات المتتالية، اليوم محمد بن سلمان، ثم أمير قطر، ثم ولي عهد أبو ظبي، حاملا ملفا يتحدث فيه عن الأزمة، وهذا الملف هو من ستحكم عليه الإدارة الأمريكية بناء عليه، وبناء على هذه الملفات ستحل الأزمة في مايو. هذا غير صحيح. هناك 3 سيناريوهات إذا عقدت القمة. أولا يجب أن نعرف أن دول الحصار لا تريد لهذه القمة أن تعقد أبدا. أولا لأنها تريد لهذا الحصار أن يستمر. ثانيا لأن ممارساتها السياسية منذ أن أعلن ترامب عن هذه القمة كانت واضحة أنها لا تريد لهذه القمة. أولا أثاروا موضوع تدويل الحج مباشرة بعد الإعلان، ومن ثم أثاروا أزمات سياسية وإنسانية أخرى. واليوم أو بالأمس محمد بن زايد طلب تأجيل زيارته إلى ما بعد زيارة سمو أمير قطر. الجامعة العربية قبل الجلسة هذه بلحظات أعلنت أن القمة العربية ستعقد في 15 إبريل.
ما حجم الأزمة التي يمكن أن يثيرونها في هذه القمة العربية التي ستعقد في الرياض والتي يمكن أن تؤثر على الذهاب إلى كامب ديفيد. كل هذه المعطيات يجب أن ندرسها قبل الحديث عن كامب ديفيد. الآن لو ذهبنا إلى كامب ديفيد، احتمالات حل الأزمة بالنسبة لي تحمل ثلاث سيناريوهات. الأول أن هذه الأزمة سيعودون كما ذهبوا، لن يحل شيئا منها، وهذا الاحتمال أستطيع أن أعطيه 30%. الاحتمال الثاني وهو الأرجح بالنسبة لي، إن ذهبوا فإن هذه الأزمة ستفكك، ستذهب إلى حل مفكك، بحيث دول الحصار اليوم تعاني من الكثير من القضايا على المستوى الإنساني، على المستوى الاقتصادي، على مستوى الكثير من المنظمات الدولية، بسبب اتخاذ قطر قرار شكواها إلى هذه المنظمات. ستحاول أن تحل الأزمة في هذه الجوانب، مثلا السماح بالحج والعمرة، فتح الحدود للحالات الإنسانية، للجوانب الاجتماعية، للدواء وغير ذلك، تحديد الصادرات والواردات، وبالتالي تتفادى كل هذه القضايا، بينما تبقى الأزمة السياسية والأزمة الإعلامية كما هي. الأمر الثالث أن تحل هذه الأزمة، وإن حلت، وهذا احتمال نستطيع أن نقول أنه لا يمثل أكثر من 5%، أن تحل هذه الأزمة. ولكن حل هذه الأزمة يكمن في صعوبة واحدة، أن قطر اليوم لن تقبل أن تحل هذه الأزمة بالطريقة الاعتيادية التي حلت فيها سابقا. يجب أن تحل هذه الأزمة بغطاء دولي. يكفي أن يؤكد لقطر أولا أن مثل هذه الأزمة لن تتكرر. غطاء دولي يراقب الجميع، وبالمناسبة هذا الغطاء الدولي سيفتح كل الملفات الخليجية لمن سيمثل هذا الغطاء، سواء كانت الولايات المتحدة فقط أم كان تحالفا أمريكيا، كويتيا، تركيا، ألمانيا. الأمر الثالث، حتى لو حلت هذه الأزمة فإن رواسب هذه الأزمة لن يحلها على الأقل على المستوى الاجتماعي. ستبقى هذه الأزمة تعيش على الأقل إلى جيل حالي، وربما جيل ما بعد الحالي. وبالتالي إمكانية أن يذهب القادة ويحلون الأزمة في اجتماع واحد، يخرجون بعد ذلك بصورة جماعية، ثم ننسى كل ما حدث خلال 9 أشهر، إمكانية غير موجودة، مستحيلة، غير مقبولة. إذا كل الطرق تؤدي إلى عدم انعقاد هذه القمة بالأساس، وإن انعقدت فلا يمكن التعويل على وجود حسب رغبتهم هم. الرغبة القطرية، قطر جاهزة للذهاب إلى هناك وحل حسب رغبتهم، مع أنك تقول أن دول الحصار لا تريد بالأساس أن تعقد هذه القمة. طيب، دعونا مشاهدينا نتابع آراء عدد من متابعينا عبر منصات التواصل الاجتماعي حول رؤيتهم لهذه الأزمة، حول أسبابها، حول آفاق حلها. هل هناك حالة من التفاؤل ربما لحلها قليلا أم لا؟ دعونا نتابع هذه الآراء ثم نعود لاستكمال النقاش.
إذن مشاهدينا، ما بين الآراء المتفائلة بحل هذه الأزمة قريبا وبين الآراء التي ربما تتوقع أن يحدث نوع من التصعيد في هذه الأزمة، لكن الآراء أيضا لم تخلو من حالة من الدهشة والاستغراب أن يحدث ذلك بين الأشقاء وأن يتم حصار دولة شقيقة هي دولة قطر. الآن نفتح المجال للنقاش للسادة الحاضرين معنا هنا في مسرح جامعة جورج تاون بالدوحة. من يريد أن يسأل فليعرف نفسه ويحدد الضيف الموجه له السؤال على أن يكون السؤال مختصرا. تفضل. Thank you very much, Muhammad Hussam al-Nahas, Qatar University. I quite liked one of the comments, put it very clearly, and I don't know if that got translated. The comment said, Trump is with whoever pays more. So to what extent do you think this is true? Thank you. شكرا جزيلا. تفضل. تفضل. Thank you very much for this nice event. This is Fahad Al-Mari. I'm a PhD candidate in Oxford University. I wanna ask one question, and I wanna ask Dr. Stephen about it. Actually, we are as a Qataris, we have our dignity and our loyalty to our government, and all of you as a government understand that we have all these feelings. But one question, why always United States give up about their allies? If this case is happened to, let us say, Israel, are they gonna face the same issue waiting for a year to be sorted out? Thank you very much. شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور زكريا مطر، تجمع مقيمين ضد الحصار تحت التأسيس. السؤال للأخ عبد العزيز آل إسحاق، لقد آلمتني عندما كنت تتكلم عن مصر. مصر ليست هي من يحشد، ولكنه نظام السيسي هو الذي يحارب، هو كل النظم المستبدة. مصر دولة لها مع قطر علاقات. نحن المصريين، أنا بقالي 24 سنة لم أجد من قطر إلا حسن ضيافة، لم أجد إساءة. 24 سنة من 7/7/94 أشهد بأن قطر لم يقابلني أحد، لم يحصل إساءة، لم يحصل تمييز. فأنا بقول عندما تكلموا عن نظام السيسي، لا تنسى أن هناك جالية مصرية 300,000 مصري يحولوا 3 إلى 4 مليار دولار إلى عبد الفتاح السيسي، وأن قيادات الجزيرة ما زالت حتى الآن مصرية. الجزيرة مباشر، وهناك سمو ورقي من أهل قطر إنهم لم يجنبوهم ولم يفصلوهم، ما زالوا حتى الآن. دكتور زكريا، هل هنالك سؤال محدد؟ أيوة، ما أنا بقول له تفضل. لا تقولوا لقطر مصر هو نظام السيسي يا سالم، نظام السيسي يا سالم. وأنا أشكر قطر على سعة صدرها في تحمل الجالية المصرية وقيادات الجزيرة من دول شكرا جزيلا دكتور زكريا، وضحت بأنها يجب أن تنحى ووضح السؤال. شكرا جزيلا. تفضل. Ahmed Shaheen. I want to know the Qatari government response to the blockading countries' claim that Qatar poses a security threat to the region, because recently it was reported in the news, especially New York Times, about the falconers, the kidnapped falconers deal that was done, and the 4 Syrian cities that were involved in that deal, which was in favor for the Iran government.
So I would like to know what is the Qatari government response to that. Thank you. شكرا جزيلا. تفضلي في آخر القاعة وسأعود إليك يا فندم. تفضل. سنأخذ كل الأسئلة بقدر الإمكان بإذن الله، لكن نرجو فقط باختصار. Hassan Misnan, I'm a Georgetown University alumni. Please excuse me to ask this question in English. Considering the effects of the blockade on the Qatari populace and how it sort of galvanized everyone and sort of unified everyone under one message, to what extent can the Qatari government realistically make concessions during the mediation effort? Is it even something that's plausible or on the table? And if so, what are the concessions that the government could make that would, you know, still be approved by its domestic base? Thank you. شكرا جزيلا. تفضل. تفضل. نعم. الميكروفون من فضلك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا. عليكم السلام. الشكر موصول للجميع. حقيقة عندي بس تحفظ على كلمة الأزمة الخليجية. هي حقيقة ليست بأزمة، وإنما هي اعتداء من الدول الأربعة على سيادة دولة قطر، الدولة المستقلة والعضو في المحافل الدولية قاطبة. ولذلك هي ليست بأزمة، وإنما هي اعتداء، وحلها يكون في عودة المعتدي عن اعتدائه. هذه واحدة. اثنين، بالنسبة للدور الأمريكي في الأزمة، حقيقة لو رجعنا للأزمة نجد أن هناك همسة أمريكية لحدوث هذه الأزمة. ولذلك أسأل السؤال التالي: بعد استقالة وزير الخارجية أو إقالة وزير الخارجية الأمريكي الأخير، من يحكم البيت الأبيض اليوم؟ هل هو ترامب أم نتنياهو أم محمد بن سلمان أم محمد بن زايد؟ وشكرا. شكرا جزيلا. لم نتعرف عليك في البداية. أنا صلاح زين الدين. أهلا وسهلا يا فندم. تفضل هنا. سآتي إليك بالتأكيد. سامي بن كرمي. سؤالي بسيط: أين هي إسرائيل من هذه الأزمة؟ ألا تظنون أنها هي من تحرك اللعبة، خيوط اللعبة، أم على الأقل مصالحها هي التي تحركها؟ شكرا جزيلا. تفضل. دكتور الصادق أبو نفيسة، مركز دراسات استراتيجية للقوات المسلحة. أولا، العنوان بتاع الأزمة مكتوب بطريقتين: The Gulf Crisis US Mediation، وفي اللغة العربية مكتوب الدور الأمريكي. كأنما في غموض في الاثنين، يعني الأمريكا ما هو الدور؟ هناك ميديشن واضحة أنها توسط، لكن فينا مكتوب الدور. على كل، بعتقد أنه أي كلام عن أنه أمريكا ممكن تكون وسيط خلاص it's gone، يعني ما في طريقة، لأنه أمريكا في القمة في الرياض كلام ترامب كان واضح جدا جدا من كلامه، الإشارات إلى دولة قطر الثانية بعد أسبوعين فقط من القمة حصل الحصار. فلذلك أنا في تقديري أنه، وبعدين في صمت كامل من المتحدثين، ما أشار ولا أحد إلى الحل الداخلي الخليجي ومجهودات الكويت أو أي إحياء لهذه المجهودات. أخيرا أريد أن أسأل يعني المتحدثين الاثنين باللغة الإنجليزية عن الحصار وانعكاسات، يعني أقصد حرب اليمن ودخول الإمارات والسعودية فيها وانعكاسها على الأزمة الخليجية. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. طيب، هو للأسف الوقت شرف على الانتهاء. 3 أسئلة، آخر 3 أسئلة، لكن أرجو الاختصار. تفضل. بس يكون عندنا فرصة للإجابة قبل. لا بالتأكيد سنتيح الفرصة لمنصة للإجابة بالتأكيد، وسنتحدث أيضا عن السيناريوهات، يعني لن ننسى. تفضل. نعم، يعني الاختصار قدر الإمكان. عفوا. شكرا جزيلا. اسمي عمر العلوي، أنا من جامعة نورث ويسترن. سؤالي يذهب إلى الأستاذ عبد العزيز. أريد أن أسأل عن مدى تأثير القاعدة العسكرية الأمريكية في قطر
عن موقف الولايات المتحدة المحايد إلى حد ما بخصوص الوضع الدبلوماسي الأزمة الخليجية، وعن ما إن كان تعيين بومبي كوزير الخارجية الأمريكية سيؤثر على هذا الحياد، وعن تواجد هذه القاعدة. شكرا. شكرا جزيلا. تفضل يا فندم. في آخر القاعة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مبارك المري من وزارة التربية والتعليم. أول شيء أحب أشكر الأستاذ عبد العزيز الإسحاق لدوره الجميل في هذه الأزمة، ودائما نحن متابعين آراءه التي تتسم بالمنطقية. السؤال هو استنتاج بس، السؤال هل يوافقوني الحضور على هذا الاستنتاج أو لا؟ بطريقة بسيطة جدا لهذه الأزمة. الأزمة حدثت لأدوار وأهداف. الدور السعودي هو دور للوصول لقمة الحكم بمحمد بن سلمان، طبعا يسعى إلى أن يكون هو الملك، وبالتالي قام بتنازلات كبيرة. هذا الاستنتاج اللي طبعا نتيجة هذه الأزمة. مقابل ذلك شراء مواقف الولايات المتحدة تحديدا بالبزنس مان اللي هو ترامب، الذي يرى إلى البنفت المالي والاقتصادي أكثر شيء من السياسي. الدور الثالث أو الاستنتاج الثالث هو دور الإمارات المحاربة لكل ما يسمى بالإسلام والمسلمين. كل هذه الاتفاقيات تمت من خلال تحقيق أجندة. هذه يعني هذا استنتاج، أنا هل يتفق أو لا؟ إن هذه السيناريوهات تمت مقابل رغبة شاب للوصول للحكم، رغبة حاكم آخر للوصول لمحاربة المسلمين أو الجماعات الإسلامية بإخوان أو غيرهم. شكرا جزيلا. للأسف وهل الوقت مضغوط. السؤال بس الأخير، وهل في 30 ثانية ومقابل ذلك تفضل تم القبول بشراء مواقف أمريكا؟ هل هذا الاستنتاج صحيح أو لا؟ شكرا جزيلا. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله. عبد المجيد بوجواد من الجزائر. سؤال مباشر للدكتور ستيفن. الكائن المدعو ترامب رئيس الولايات المتحدة الأمريكية بخلفيته التجارية، ألا تعتقد أنه وراء الأزمة، وأنه طالما أن هناك حلب وجلب فالأزمة مستمرة، وإذا ما شبع قد يأمر بحلها، والذين يؤتمرون لن يرفضوا له طلبا، وهما ملكي الإمارات والسعودية. شكرا جزيلا. تفضل. السؤال قبل الأخير، وهنا السؤال الأخير. I just have a question for anybody at the panel. Generally, the view is that the US cannot perhaps act as a mediator in the region. So would it make more sense for a group of mediators like Europe and China and Russia, similar to the way the Iran nuclear deal was achieved, to have a group of mediators to resolve the crisis? شكرا جزيلا. تفضلي. السؤال الأخير. Hello, my name is Shema Aziara and I work at Qatar Foundation. I have noticed that the general views around here on the panel are saying that it doesn't seem that there is any solution or positive solution coming soon. My question is, now supposing that there is no close solution, what are the options for Qatar in terms of external allies? We have talked about mediation, but we haven't talked about possible allies in the future, especially that the US does not seem to be in a position to take a side among the conflicting countries. Thank you. شكرا جزيلا. يعني تجاوزا السؤال الأخير. تفضل. Thank you.
Thank you very much. I'm Noruddin from Doha Institute for Graduate Studies. Don't you think that the Gulf crisis indicates that this region is less important for American policy because America now produces more oil and Israel can protect itself? Then the second question is, if we go really to Camp David, what we really have is an agreement. And in conflict studies, we know that agreement is really different from reconciliation and normalization of the ties and the relations, because there is this trauma in the popular trauma in the people that you cannot really, it needs time and sometimes really cannot really be held. Thank you. شكرا جزيلا لكل الذين شاركوا معنا في القاعة، وبالتأكيد إذا استطعنا للعودة مرة أخرى سنعود. لكن دكتور ميلر، لو نبدأ بالإجابة على هذه التساؤلات، لعل بعض الأسئلة التي وجهت لحضرتك تركز بالأساس على دور أمريكا كوسيط. هل تصلح الولايات المتحدة الأمريكية كوسيط نزيه لحل هذه الأزمة، خاصة أن البعض يتساءل ويقول ما هو حقيقة دور الرئيس الأمريكي دونالد ترامب في اندلاع هذه الأزمة بالأساس منذ بدايتها وحتى الآن؟ All right, thank you for all the questions. The first thing I'd say is this. Personally, the first question was, is Trump basically influenced on a transactional basis? In other words, does he basically decide his policies on the basis of who gives him more than the next person? And that's very possible, but that does not mean in itself that the US is not going to play a constructive role. That's the first point. The second point is, and before I want to preface my answer by saying this. I think it's important to realize that this blockade is not an end, it's a means to an end for the blockading countries. And it's also important to realize that this blockade does not happen in a vacuum. It is part of a wider regional situation that includes Yemen, as one of the questioners mentioned, that includes relations with countries like Pakistan, relations with countries like Russia and China. There are two things that I think we need to take into account when we're thinking about all of these questions. In terms of the US as a viable mediator, which I think was your central point that you asked me to expand on, look, most actors in the international system most of the time act to pursue their own interests. The United States does it, Qatar does it, every country does it. So on one level, the United States will be a viable mediator if it's in the interest of the local parties to allow it to mediate, and if it's in its interest to push mediation in the way that will bring them together. And there are so many variables within that make people doubt that they're able to do it. That's the first point. The second point I want to make in those terms is that I personally do not believe that this is a blockade, a crisis that is created from the White House. I believe that it is a crisis created from the White House only to the extent that the local actors, the UAE and Saudi Arabia, saw an opportunity given the absence of the United States leadership. And that feeds into a second question that was raised towards the end, which is the region an important actor, an important region for the United States? This region is less important given the points made by my two co-panelists in terms of gas and the United States increasing self-reliance on these issues. Also, its allies, because historically the United States has not been as reliant on energy from this region as its allies. But what is the role of a dominant international actor? To provide for the needs of its allies, like Japan, like Europe. So as these countries find alternatives, this region in oil and gas at least becomes less significant. However, this region is hugely significant to the United States if it's unstable and if it's collapsing and if the countries in this region that were previously an oasis of stability become an oasis of instability. The United States cannot ignore that happening. And so in those terms, I think it has a real interest in keeping status quo. And this leads me to the third point. The third point is, as I said, this blockade is not an end in itself.
It was initiated so that the UAE and Saudi Arabia could consolidate their dominance to be able to achieve their longer-term strategic goals at the leadership of this region. As long as this blockade continues and they are unable to do so, they have a problem. And the United States has the opportunity to not only, it has acknowledged that reality, the failure of the Saudis to succeed in achieving their longer-term objectives by this blockade causes them huge problems. If the United States can play on that and find a way that they can remove themselves from this crisis, I think that it's possible, but I'm not sure that they have the capabilities to do so. I don't know if you want any more, but I mean, that's it. شكرا لك دكتور ميلر. دكتور رايت، لعل أغلب برضو الأسئلة التي وردتنا تتحدث عن لماذا أمريكا ربما تستغني عن حلفائها دائما، وماذا لو حصلت هذه الأزمة مع إسرائيل، ويتساءلون أيضا عن دور إسرائيل في هذه الأزمة، بالإضافة بالطبع لما دونته من أسئلة من الجمهور. Yeah, they're fantastic questions, thank you. Well, firstly, I mean, one of the questions dealt with why does the United States not stand with its allies? Why do we see that change? And I think the important provision to make, or the important note to make here is that foreign policy in the United States is a product of bureaucratic processes, traditionally. So you see different positions being taken by the Department of Defense, the State Department, and the White House. It's usually in competition. However, what we're seeing with President Trump is something pretty unique in the sense that we're seeing a very White House-driven foreign policy, which is supposed to be the prerogative of the president anyway, but we're not seeing the full input of either the National Security Council, the Department of Defense, or the State Department, which is, you know, something which, I mean, reminds me a little bit of during the time of Richard Nixon as a president. So it's really like bypassing all the normal arms of it's a very executive presidency. I think how does Israel figure into this? Israel figures into the crisis in the way in which Iran figures into the crisis. Because ultimately speaking, if you were to look back at right from the beginning when President Trump, when he was a candidate, was making his speeches, I think it was in March 2016 to the AIPAC, the American-Israeli Public Affairs Committee, he came across as the most pro-Israeli president that we've seen. And yet, unlike many presidents who always appear pro-Israeli at the time of the election in the candidate times, Trump actually realized it in the sense that actually he has now declared the presence of the US embassy to Jerusalem, which is a break historically speaking. I think as far as Trump is concerned, he has a close affinity towards Israel. And I think also you can see that from the personal way in which he views his family's extensions towards that. His position on Iran is very hawkish. And I think that is aligned to how he actually has that position towards Israel as well. So that's the Israel angle to it. And I think when you look at the Saudis and the UAE in particular, how that figures into the crisis, the dimension that I would put to this is that the Saudi Arabia's primary or the strongest national security threat is defined as Iran. So in that sense, you see an alignment between how Saudi Arabia sees Iran, how that then actually, and also how it could potentially feed into the type of ultimate deal that President Trump is seeking to actually achieve with regard to the Arab-Israeli conflict. So there are multiple dynamics going on all at the same time, but ultimately speaking, this has given Trump, or I think it feeds into Trump giving a bit more leverage to the Saudi, he's giving more flexibility towards Saudi Arabia in terms of how they operate. I mean, some of the other questions, if I may just maybe comment on them, because they're great questions. I think in terms of the potential for future mediation, I think the prognosis I would give is we're not likely to see a change in the position
whilst we have the White House under President Trump, because I don't see him applying pressure on the regional states to actually force or to apply meaningful pressure to actually move towards some form of drawback in how they're dealing with Qatar. And so, I mean, we haven't seen any tweets, we haven't seen the statements. Yeah. شكرا جزيلا دكتور رايت. سيد عبد العزيز، يعني لعلك كان لك نصيب الاسد في الاسئله سيد عبد العزيز، لكن فيما يتعلق تحديدا بهل من المطروح باي حال من الاحوال ان تقدم الحكومه القطريه اي تنازلات في هذه الازمه؟ ايضا من بعض الاسئله التي وردت، كيف تردون على ما تدعي دول الحصار ان قطر تمثل تهديدا لامن المنطقه؟ ربما ورد هذا السؤال لاكثر من متسائل. تفضل. يعني اولا دعنا نعتذر للمترجم لاني ساتحدث بسرعه وبمعلومات كثيره في اقصر وقت. تفضل. ساحاول ان اجيب على مجموعه الاسئله. اولا، الى اي حد يمكن ترامب ان يدفع اكثر؟ السؤال اعتقد من الوسط. كلنا جاهزين ان ندفع اكثر، كلنا بلا استثناء لشراء المواقف، كلنا جاهزين ندفع اكثر، لكن المساله لم تعد من يدفع اكثر، المساله اصبحت من يصمد اكثر امام القرار الامريكي. لماذا الولايات المتحده تستغني عن حلفائها؟ هي لم تستغني، هي لم تعد محل ثقه من شركائها الخليجيين رغم الشراكات الاستراتيجيه، الا انها محليا شعبيا لم تعد محل ثقه، ولم تعد قواعدها العسكريه الوحيده محل ثقه. مصر، الدكتور زكريا، يعني يجب ان لا، انا اشكر على حديثه، لكن عندما نقول مصر فاننا غير معنيين بالنظام الموجود، لاننا نتحدث عن دوله تتخذ موقف ايا كان النظام، كما اننا عندما نهاجم اليوم السعوديه ونتحدث عن السعوديه فاننا لا نعني بذلك المواطن العادي الذي يسير في الشوارع السعوديه، نقصد النظام السعودي الذي اتخذ هذا الموقف، ولكن كل التقدير لمصر كدوله وشعب. ادعاء دول الحصار ان قطر تهدد تهديدا امنيا للمنطقه، يعني هذا ادعاء من ضمن الادعاءات الكثيره الكاذبه، لان التاريخ اثبت ان دول الحصار هي التي تشكل تهديدا امنيا دائما على دوله قطر. السؤال، هل يمكن ان تقدم الحكومه القطريه تنازلات؟ اعتقد السائل حصه، صح؟ حصه بنعم او لا؟ هل تقبلين ان الحكومه القطريه تقدم تنازلات بعد 9 شهور من الحصار؟ تأكدي ان تميم بن حمد ما راح يقدم اي تنازل، وما راح يقدم شيء انت ترفضينه بعد صمودك 9 شهور. من يحكم البيت الابيض؟ دونالد ترامب. اين هي اسرائيل من الازمه؟ هي النظاره التي ستخرج منتصره وفائزه في النهايه من كل هذه الازمه. الحل الداخلي الخليجي، الوساطه الكويتيه لا زالت موجوده، لكن مع كل تقديرنا للوساطه الكويتيه، مع كل حبنا للكويت، لا يمكن للخليج للاسف رغم كل التاريخ لمنظومه مجلس التعاون ان يحل ازمه تتعلق بالمرور، فما بالك بازمه سياسيه. لن يحل مجلس التعاون اي ازمه، والا لكان حل كل الازمات السابقه المتعلقه بالعمله الموحده والجواز الموحد والتنقل بالبطاقه الشخصيه وغيرها. القاعده الامريكيه، مدى تاثير الازمه على نقلها؟ لن تنقل القاعده الامريكيه، لان لا الامارات ولا السعوديه قادرين على تكاليف نقلها مره اخرى الى السعوديه والامارات، وبالتالي متى ما كانوا قادرين، تعلم الولايات المتحده انها اذا قررت ان تنقل القاعده الامريكيه من قطر، تكلفه نقلها ماديا وتكلفه نقلها استراتيجيا على التحالفات القطريه الاخرى مع غير الولايات المتحده. سؤال، تغيير وزير الخارجيه هل سيؤثر على الموقف؟ لا أعتقد أن وزير الخارجية الأمريكي الجديد مهموم بأزمة حصار قطر بقدر ما هو مهموم بالعلاقة السعودية الإسرائيلية الجديدة. سؤال الأزمة، محمد بن سلمان، أنا ضد تماما فكرة أنه محمد بن سلمان افتعل الأزمة حتى يحصل على الملك، لأنه إذا لم تفتعل هذه الأزمة وقرر محمد بن سلمان أن يزيل محمد بن نايف وأن يزيل سلمان بن عبد العزيز ويصبح ملكا، هل ستخرج الشوارع القطرية مثلا ضد هذا القرار؟ لا تأثير للشارع القطري على هذا القرار. أنا ضد أيضا النظر إلى دونالد ترامب أنه رجل أعمال ويريد أن يمتص من هذه الدول، لا، الولايات المتحدة دولة تقوم على استراتيجية بعيدة الأمد ينفذها كل رئيس أمريكي
بغض النظر عن الأشخاص. هل من المنطق لكن فقط مباركة أنا أود أن أقول لك نقطة واحدة، بما أني لا أمثل لا حكومة ولا مؤسسة، بما أني شخص مستقل، تذكري هذا الشيء جيدا. هذه خريطة قطر. المفروض من يهددنا حسب ما يطرح في الإعلام في الأعلى إيران. أنت تعرفين خريطة قطر، انظري أين تتواجد القاعدتين العسكريتين، هما أقرب إلى من؟ هما أقرب إلى من يهددنا أمنيا. بالنسبة لي من سيأتي في الحكم السعودية، أقول لك منذ الآن شيء لن تقرأيه ولن تسمعيه، أحفاد محمد بن سلمان سيحاصرون قطر. أليس من المنطقي أن يوجد مجموعة من الوسطاء؟ المشكلة أن الوسطاء أغلبهم غير متفق عليهم، لا الوسيط التركي متفق عليه من دول الحصار، ولا الوسيط الألماني متفق عليه من دول الحصار، ولا وسطاء آخرين مثل الأردن وغيرها ودول عربية أخرى. آخر سؤالين، ألا تظنون بأن أزمة الخليج أقل أهمية لأمريكا؟ هذا شيء غير منطقي أن يقال أن أزمة الخليج لا تهم الولايات المتحدة الأمريكية. استقرار الخليج كما قال الدكتور مهم لأمريكا، خيرات الخليج مهمة لأمريكا، كل ذرة في هذا الخليج مهمة للولايات المتحدة كما تهمها القارة الآسيوية، كما تهمها القارة الأفريقية، كما تهمها القارة الأوروبية. الولايات المتحدة، منطقة الخليج منطقة هامة وجزء لا يتجزأ من منظومة الحكم في أمريكا. أتفق مع المداخلة الأخيرة أن الحل يختلف عن المصالحة، سيكون هناك حل لكن لن تكون هناك مصالحة ولا تصالح على المستوى الشعبي. آخر سؤال، ما هي الخيارات لدولة قطر إذا لم تحل الأزمة؟ يعني على مدى سنوات كان إعلام دول الحصار حتى بعيدا عن الأزمة يطلق على دولة قطر دولة قناة الجزيرة. أنا أستطيع أن أقول لكل مواطن قطري حتى لو حلت هذه الأزمة يجب أن تفكر أنك دولة جزيرة لم تعد شبه جزيرة. شكرا جزيلا سيد عبد العزيز الإسحاق الإعلامي والكاتب القطري. إذن الأزمة الخليجية قاربت على عامها الأول ولا يبدو أن هناك حلا يلوح في الأفق قريبا، كما اتفق ضيوف هذه الندوة واتفقوا أيضا على أن من المستبعد أن تنعقد القمة الخليجية الأمريكية في مايو المقبل كما كان مقرر لها من قبل الإدارة الأمريكية، وإن انعقدت فلا يمكن التعويل عليها لإيجاد حل قريب للأزمة الخليجية. دعونا في نهاية هذه الندوة التي عقدت بالتعاون بين مركز الجزيرة للدراسات وقناة الجزيرة مباشر وجامعة جورج تاون بالدوحة نشكر ضيوف هذه الندوة الدكتور روري ميلر أستاذ العلوم السياسية بجامعة جورج تاون، شكرا جزيلا. دكتور ستيفن رايت أستاذ مساعد العلوم السياسية بجامعة حمد بن خليفة، وسيد عبد العزيز الإسحاق الإعلامي والكاتب القطري، شكرا لكم جميعا. كما نشكر كل السادة الحاضرين هنا في هذا المسرح، مسرح جامعة جورج تاون، على موعد ولقاء شهري في هذه الندوة النقاشية الشهرية التي تعقد شهريا بالتعاون بين مركز الجزيرة للدراسات وقناة الجزيرة مباشر. دمتم جميعا بخير وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. شكرا جزيلا. شكرا.